استغفر الله تعالى. الاستغفار الذي لقن النبي صلى الله عليه وسلم إياه أحد أصحابه عندما قال يا رسول الله كثر الذنوب، قال استغفر الله، ولقن هذا الاستغفار وقال قل فلنقل: اللهم إن مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي فاغفر لي. اللهم إن مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي فاغفر لي. اللهم إن مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي فاغفر لي. قال له صلى الله عليه وسلم بعد ذلك: قم فقد غفرت ذنوبك.